كيف أسقطت روسيا مسيرة أمريكية؟ بينما كانت طائرة استطلاع أمريكية من نوع MQ-9 في مهمة اعتيادية فوق البحر الأسود، قامت مقاتلتان روسيتان من طراز سوخوي 27 باعتراض الطائرة الأمريكية. وصرحت وزارة الدفاع الروسية أن الطائرة الأمريكية تحطمت فوق سطح البحر الأسود، وذلك أثناء قيامها بمناورة حادة، وأن المقاتلات الروسية لم تقدم على أي عمل عدائي، وأن الطائرة الأمريكية كانت تحلق دون تشغيل أجهزة الإرسال والاستقبال الخاصة بالتعريف بها. ولكن الحقيقة أن طائرة من طراز سوخوي 27 قامت بالاقتراب من الطائرة الأمريكية لعدة مرات وإلقاء كمية من الوقود فوقها، مما ساهم في تعطل المحرك وأجهزة الاستشعار الخاصة بالطائرة، وفي النهاية أدت إلى سقوط الطائرة فوق سطح البحر الأسود.